الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. الحمد لله حمد الشاكرين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. وبعد، وها نحن في هذا الشهر المبارك، شهر الرحمات وشهر النفحات وشهر البركات، شهر مضاعفة الحسنات ومحو السيئات، شهر المحبة والألفة والوئام والصفاء والصلة. دخل رمضان، وأخشى أن تتصرم أيامه ولياليه، ومنا من هو باق على الشحناء وباق على التقاطع وعلى التهاجر مع أقربائه وجيرانه. إن لم نصطلح فما أثر فينا الصيام والقيام. أحبتي، على ماذا تقاطعنا وتهاجرنا؟ على دنيا رخيصة ودنيا زائلة ودنيا فانية، على مشاحنة أطفال، ما قدرني ما عزمني أنا فلان ابن فلان، ثم نسرح ونروح في لعنة الله صباحا ومساء ولا يرتفع لنا عملا. اسمعوا أيها الأحباب، اسمعوا إلى عقوبات يشيب لها الولدان، اسمعوا إلى عقوبات المقاطع لأرحامه وجيرانه. انقلوها للناس، علموها للناس، علهم يرتدعوا ويعودوا إلى رشدهم ويصطلحوا مع أرحامهم. أول هذه العقوبات لعنة من فوق 7 سماء. قال تعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. يقول علي بن الحسين: يا بني، لا تجلس في مجلس فيه قاطع رحم، فإني وجدته ملعونا في 3 مواطن من كتاب الله. أسأل الله أن يجيرنا وإياكم. العقوبة الثانية أنه من الفاسقين الضالين الخاسرين. قال تعالى: وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم في هذا الشهر من الرابحين الفائزين، وأن يجيرنا وإياكم من الخسران والخذلان. العقوبة الثالثة لا يرتفع له عملا. ففي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعرض الأعمال عشية كل خميس ليلة الجمعة إلا عمل قاطع الرحم. العقوبة الرابعة معجل له العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة. قال صلى الله عليه وسلم في حديث أبي بكرة رضي الله عنه: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله بعقوبته في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم. العقوبة الخامسة مقطوع الصلة بالله مهما فعلوا مهما اجتهد في العبادة. في حديث عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرحم معلقة بالعرش تقول: من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله. العقوبة السادسة في حديث جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع. أسأل الله أن يجيرنا وإياكم من ذلك. رأيتم أيها الأحبة عقوبة المقاطع لأرحامه. أسأل الله أن يسلل سخائم القلوب، وأن يصلح قلوب المسلمين، وأن يقبل الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم ممن يتم الله عليه صيام هذا الشهر، وأن يجعلنا وإياكم من المبادرين للإصلاح بين الناس. ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.